اتصل بي بالعشاء، قلت له انا مريض ولك عيوني ما اشوف وركبي، اظن يدري بموته. قال لك الله لك الله خلافي، شو القضية؟ قال والله سالفتنا خطره، خطره سالفتنا. فانا ما حسيت الفيريه واندهوني. ها قالوا بعد هو قال علينا ترى تعرض ونزلوا لنا قوة تعزيزات، ماكو فايده، بعد التعزيزات ماكو فايده. قال شو الساعة ب6 بالاذان يعني ها نسيبين دهني. ها قال انت ما اشعت عليك اشكال وانواع مرات عليك. قلت له ايه. قال عود عبد الله في الولد استشهد. بعد على شنو اللي يطب معركة ويطيح وسط العدو ويموت موتة شرف، خلي الجسد ينسحل. تمنية تظل وحدي، أمنية تظل وحدي. البدو حياته تعب ضيم وسموم وعطش، بس المهم منعزل. اللي يطب معركة ويطيح وسط العدو ويموت موتة شرف، خلي الجسد ينسحل.